السلام عليكم. دائما نبداو بالصلاة على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. طيب اليوم جبت لكم كوكا بالعجينة المورقة، سهلة ماهلة وبنينة بزاف. بسم الله. هذه العجينة موجدتها من قبل، الفيديو اللي قبل هذا درت لكم هذه العجينة كيفاش تخبوها وكيفاش تخدموا بها. على هذه اليوم درت لكم كوكا بالعجينة المورقة باش كيفاش تجيكم سهلة ونشوفوا النتيجة نتاعها. بسم الله. بديت نكسل في العجينة، شوفي الخدمة كيفاش جات سهلة ونقية. هنا درتها على شكل مستطيل على حساب السنيوة نتاعي، تديريها مدورة carré واش عندك واش تحبي. على هذه قلت لكم وجدوها من قبل باش كي تحبي تخدمي تجيك سهلة واجدة. انا اللي تحب تدخل الفيديو تشوف كيفاش خدمتها وتبعوا كامل الخطوات والمراحل اللي درتهم. جات هايلة وناجحة بزاف بزاف، خفيفة ومرقه وفارغه لداخل. ان شاء الله تسيوها في هذا رمضان. نقول لكم كل عام وانتم بخير، تصوموا بالصحة والهنا. والكوكا محبوبه عند الكبير وعند الصغير. هاد la sauce تاع البيتزا كيما نمال في اليوم راح نوريكم la sauce ولا الحشو، راح نوريكم النتيجة تاع العجين. هنا درت الطون، جات هايلة وبنينه وخفيفة. هنا تحبي تزيدي ولا تنقصي، واش تحبي زيدي واش ما تحبيش نقصي. نزلت البصل مقلي، يجي هايل البصل مقلي في كل حاجة. رشيته كامل ساير داير على السنيوه. هاد العجينة المورقه درت بها شحال من وصفه، ونوعدكم كل مرة نوري لكم وصفه. اليوم راح نوري لكم بها الكوكا. انا درت الفرماج، كل حبه ديري هذه المغرف تاع الفرماج. زدت الطبقة الثانية نزيد نكسلها. شوفي كيف جات الخدمة سهلة ونقيه. على هذه وصيتكم وجدوها من قبل. ان شاء الله ميبانوا لكم هذوك الحبيبات تاع الزبدة هما اللي ورقونا العجينة. زدت الطبقة الثانية وغطيت هذيك la sauce. وتحفي السنيوه تاعك، دوري عليها ساير داير، ماشي غير ديري وخلاص. تعبتي وخدمتي باش تجيك متحوفه وتجيك بالطبع كيما يحب الخاطر. انا مسحت العجينة ولا الوجه تاع السنيوه بالصفار تاع البيض بزوج مغارف حليب. انا بديت نطراسي، ما تهبطيش الموس لتحت، غير طراسي. تحبي ديري carré، مثلثات، الشكل اللي تحبيه ديريه. انا تقبيها باش تتنفس. الوصفة تاع الكوكا تاع اليوم تشوفي النجاح تاع العجينة. انا زدت الزيتون ودرتها طيب. شوفي الله يبارك طابت على لون واحد حمراء. الله الله. انا نقسم الحبة باش تشوفوا طيابها وكيفاش مورقه وفارغه لداخل. انا برك حبيت نوري لكم الشكل الثاني درتو، انا والفتو معايا كل وصفه نوري لكم زوج انواع. انا نزيد نعمرها، انا نقسم حبه لداخل وتشوفوا. شوفي القرمشه، نسمع القرمشه تاع العجينة. الحبة باينة مورقه وفارغه. برك سمحولي على الصوت هذاك الزايد. نزيد نفتحها باش تشوفيها لداخل. جات هايلة هايلة العجينة وناجحة، ان شاء الله تسييها وتعجبك. تبعي برك الخطوات والمراحل اللي درتهم، ان شاء الله تعجبكم تاكلوها بالصحة والهنا. نقول لبناتي والخواتاتي حتى لخاوتي ولولادي اللي دخلوا القناة جدد، اهلا وسهلا بكم ومرحبا. وكتبوا لي في التعليقات واش رايكم في الوصفات نتاوعي وفي الوصفة تاع اليوم تاع العجينة المورقه اللي درت بها الكوكا. نقول لكم بصحتكم وان شاء الله تعجبكم. نوعدكم في فيديو جديد ان شاء الله بهاد العجينة المورقه، كل مرة نوري لكم نوع. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، ما تنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. والسلام عليكم.